السلام عليكم، لاباس؟ كي درتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. رمضان مبارك على الجميع داخل المغرب وخارج المغرب. وتابعوا معايا متتبعين العزاز. اليوم غنصور معكم واحد مليويات معمرين ان شاء الله، غتابعوا معايا. شوفوا هنا راه هذه البصله، واخا اختي قوات لي البصله، وهذه فلفله حمراء. فلفله حمراء خضراء. قويتي لي اختي البصله. وانا درت، ولكن انت قلت واش غتنقصي منها ولا؟ راك عارفه اختي البصله، البصله في هذا الوقت هذه ولات دايرة متتبعين العزاز، دايرة الكرون. انا غندير الزيت وهادو التوابل، هانتوما السكين جبير، الخرقوم، مليحة، شوية ديال الكمون، شوية ديال البزار والتحميره. هانتوما يا متتبعين كاع اللي كديروا في الطياب. وغادي نقلب هذا الشيء كما قلت لكم. حاولوا شوية، البصله راه غلات، والبصله مهمة في اي حاجة، في اي حاجة بغينا نصوبوها او اي حاجة بغينا نديروها خصنا البصله. وانتم معايا اخوتي العزاز غادي ان شاء الله نطيب هذا الشيء وغادي نرجع. عندي هنا واحد شوية ديال الكفتة ديالي غادي نديرها معاهم، وغادي نرجع للعجينه. ندير واحد الخماره وهنا غادي ندير معلقه ديال السكر، ماشي اختيارية، ولكن اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش، على حسب تحمروا الملويات. نقصناها في البوطه. هانتوما يا خوتي بسم الله، انا عجين ملويات وخليكم معنا ما تمشيو فين ان شاء الله. كما شفتوا متابعين العزاز، كما تابعتوا معايا في الاول جبت العجينة، طيبت هذه البصله والفلفله خضراء وحمراء. راني زدت هنايا قطع ديال الزيتون وشوية ديال الشعرية، وهنايا انا كنصوب المليويات صغيورين، كنتنيهم باش ما كيجيوش رقاق ويجيو ويتبز ليا كلشي، يخرج ليا من العجينة الحشوه. قلت اللهم ندير لهم هكايا وعاد نولي نعمرهم. عينا ما خليش الطيب قلبها دغيا باش راهم جاو معمرين. وهنا عاوتاني غادي ان شاء الله عشان نسرحها بالزيت النيت، مع انا عندي غير فرينه كتقطع، ما درتش الفورص، هكا كتجي. وهنا كنولي نقرص مزيان. نجلس باش ما نبقاش دابا. هانتوما يا خوتي العزاز، وندير شوية الحشوه ونديرو اقتصاد ديال المتتبعين. الاقتصاد راه حنايا في رمضان وراكم عارفين يا المتتبعين كلشي غلا. هانتوما نحاول هما غير خلي الدجاج، ها جاتك القحه، سيري ليا الدخان واقيلا. هنا هانتوما هكايا غادي تخرج الحشوه، غادي تخرج. كنعاود نولي ندير وحده اخرى باش ما تخرجش لكمش الحشوه وما تفزرش. غديروا لها هكايا ومني غادي تجبدوها وغلينا الدجاج وهكايا غادي ما غاديش تخرج لنا الحشوه. نشوف مليتي. هانتوما يا متتبعين، غير الورقي كيجيو الحموم كيطير، وهذا هو اللي فيه البنه. الدخان والحموم هو اللي فيه البنه، وراه كلشي زوين. وهانتوما يا متتبعين العزاز، حنا كنخبزو رمضان هذا، كنخبزو العشية في الفطور، العشية حتى في الصباح راه كنخبزو متتبعين. ها في الصباح وكنشوفوا الاجواء ديال العيد كي كتكون. وخليكم معنا متتبعين العزاز، انا مازال كان معكم، مازال كنخبزو نحط حتى نبقى يومين ماشي مشكل. الملويات خوتي العزاز، انا ساليت. هانتوما كتشوفوا الملاوي، هانتوما يا خوتي راهم جاو ما نقول لكمش زوينين. بالصحة والراحة الجميع اللي كيديروا هذا الشيء واللي ما كيديرش هذا الشيء راه كيبقى فيا بزاف اخوتي. راني والله ما كنبغي ندير هذا الشيء ونبينو للطبله ولا نبينو في الطبلة، يعني كنحتاج دابا غير الخلا نخرج للباديه. عندنا البادية، عندنا الاجواء زوينة، عندنا الربيع، عندنا كلشي. الطبلة لا داعي نوريو الطبلة، لا داعي نحطو بزاف ديال الحوايج ونبقاو نتفنوا فيهم ونشوفوا فيهم وراه حنايا. لا، انسان خبيز قهيوه داكشي اللي قدروا الله يديرو. حنا هنا في البادية راه عندنا خوتي العزاز، راه عندنا بزاف ديال الحوايج، عندنا البقرة كتحلب، عندنا الدجاجة كتبيض، يعني دايرين كلشي. عندنا القريات كنذبحوا منهم، عندنا الدجاج كنذبحوا منهم، عندنا. اما اللي ساكن في المدينة والله الا كيبقى فيا خوتي العزاز اللي راه كاري، اللي كاري راه كيبقى فيا بزاف، وخصوص هاد الوقت هادي قصحت بزاف، قصحت بزاف. يعني الغلاء في اي حاجة، كلشي غلا. واش تصوروا وصلت 300 ريال طاطا، كلشي غلا، تبقى المسكين ما ياكل. وشكرا لكم اخوتي العزاز، راكم عزاز وغاليين. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، راه كلشي داير على هاد العافية وداير على هاد الكانون اللي كنديرو فيه كلشي، راه كلشي بنين وكلشي زوين كيجي. كنتمنى تبارطاجيو ليا الفيديوهات وتدخلوا عندي، الله يخطيكم عليكم العزاز وغاليين.